المدينة القديمة، مدينة فاس. اجواء ديال الشتاء كي كتكون. ما عمرو سمع بقيصرية مولاي ادريس مدينة فاس، هي هذه معروفة بالبلدي. اي حاجة تقليدية مرحبا، اي حاجة تقليدية، اللباس الرجالي النسائي ايا كان. والناس ها هي هذه. اي حاجة تقليدية ياك، وما تخافيش. بلغه هون، اي حاجة قلبتوا عليها موجودة هنا، تقليدي، خاصة بالتقليد. اللهم بارك، حاجة زوينة. مرحبا، كنصور هي كان مفتاح الله يحفظك. البلغه والشرابات، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. هنا غير الناس العشاقه ياك احمد. بارك الله. ما بقاتيش الدار. قول لي يا احمد، فوقاش كنتي كتجي لهاد البلايصه هادي؟ فوقا 98 بحال هكا ليه ما دمكوار. تحية ليه ماذا من بعد اللي جا الفاس وما كلاش حلوة د مولاي دريس حاجة في حياته مع الشريف ديالنا. مرحبا.